إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ألا وإن أصدق الكلام كلام الله جل وعلا، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عباد الله المؤمنين، خطبان عظيمان وحدثان جسيمان مدهشان، زلزال ثم إعصار على إخواننا غربا وشرقا، كانوا يعيشون في أمان، يغدون ويروحون في اطمئنان، غاد في خير وغاد في غيره، إذ زلزلت الأرض زلزالا عظيما، واهتزت الأرض هزا جسيما، في ثوان قليلة قدرت، وأماكن محدودة منها علمت، وكان قدر الله أمرا مقدورا. هوت بيوت بأكملها، وسقطت عمارات برمتها، وحل مصاب عظيم بأهلنا وغير بعيد عن غربنا. وفي شرق أرض لإخواننا هناك في ليبيا، ونحن نبكي مصابنا، وهم معنا يواسون مغربنا، إذ حل إعصار جارف، وريح عاصف، وبرق خاطف، أهوال عظيمة وأحوال جسيمة لم يعتادوا على رؤيتها إلا في معرض الأخبار، حين كانت تحل بديار الكفار. إعصار أتى بنيان قرى بأكملها ومدن بسكانها، فلم يبق منهم إلا خبر كان، ولم يعثر لهم على رسم ولا بيان. عباد الله المؤمنين، إن الله يبتلي عباده بالمصائب العظيمة والبلايا الجسيمة، يبتليهم بالزلازل والأعاصير لعلهم يرجعون ويتوبون، لعلهم يخافون ربهم ويتذكرون. قال جل شأنه: وما أرسلنا في قرية من نبي إلا أخذنا أهلها بالبأساء والضراء لعلهم يضرعون. وقال سبحانه: وما نرسل بالآيات إلا تخويفا. وقد كان نبينا صلى الله عليه وسلم إذا هبت ريح شديدة عرف ذلك في وجهه، ففي الصحيحين عن أنس رضي الله عنه قال: كانت الريح الشديدة إذا هبت عرف ذلك في وجه النبي صلى الله عليه وسلم. قال الحافظ ابن حجر رحمه الله: لما كان هبوب الريح الشديدة يوجب التخوف المفضي إلى الخشوع والإنابة، كانت الزلزلة ونحوها
من الآيات أولى بذلك لا سيما وقد نص في الخبر على أن أكثر الزلازل من أشراط الساعة. انتهى كلامه رحمه الله. أيها المؤمنون، ما وقعت هذه الزلازل ولا جاءت تلك الأعاصير ولا هبت تلك الرياح إلا بإذن الله جل شأنه. يفعل الله ما يشاء وكل شيء عنده بقدر معلوم. قال سبحانه: بديع السماوات والأرض وإذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون. وقال جل شأنه: وهو الذي خلق السماوات والأرض بالحق ويوم يقول كن فيكون قوله الحق وله الملك يوم ينفخ في الصور عالم الغيب والشهادة وهو الحكيم الخبير. عباد الله المؤمنين، ما أصاب من مصيبة إلا بسبب ذنوبنا ومعاصينا. قال جل شأنه: وما أصابكم من مصيبة فبما كسبت أيديكم ويعفو عن كثير وما أنتم بمعجزين في الأرض وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير. وقال سبحانه: أولما أصابتكم مصيبة قد أصبتم مثليها قلتم أن هذا قل هو من عند أنفسكم إن الله على كل شيء قدير. عباد الله المؤمنين، ما أصاب من مصيبة في الأرض ولا في أنفسكم إلا في كتاب من قبل أن نبرأها إن ذلك على الله يسير، لكي لا تأسوا على ما فاتكم ولا تفرحوا بما آتاكم والله لا يحب كل مختال فخور. أيها المؤمنون، من منا من لم يصب بهذه المصيبة التي حلت بإخواننا أو يتوجع من تلك الفاجعة الأليمة التي حلت ببعض بلداننا، فاعلموا رعاكم الله أن الله سيجعل فيها خيرا كثيرا وثوابا عظيما. يقول سبحانه: وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم، وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم. ويقول جل جلاله: فعسى أن تكرهوا شيئا ويجعل الله فيه خيرا كثيرا. فليس فيه خير فقط بل خير كثير. ويقول صلى الله عليه وسلم: عجبا لأمر المؤمن إن أمره كله خير وليس ذلك لأحد إلا للمؤمن. إن أصابته سراء شكر فكان خيرا له وإن أصابته ضراء صبر فكان خيرا له. فالمؤمن دائما في خير. ولهذا قال سبحانه بعد ذكر الابتلاء: وبشر الصابرين. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد عباد الله، لئن أصابتنا مصيبة عظيمة وفاجعة أليمة فاعلموا أن من أعظم ما يزيل الهم ويكشف الغم ويطفئ حرقة القلوب على الأكباد ويزيل وحشة فقد الأهل والأحباب هو النظر في آيات الله القرآنية وفي أحاديث النبي صلى الله عليه وسلم. يقول جل شأنه: ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. فانظروا عباد الله في هذه الآية العظيمة
التي تقرر أن البلاء حاصل لا محالة، وأن المصيبة نازلة لا بد منها، فوطنوا أنفسكم على البلاء وهيئوها لمر القضاء. فلئن نزل الزلزال بأرض قريبة منكم والإعصار بشرق بلادكم فما هذه الآيات ببعيدة عنكم. ثم انظروا في رحمة الله عباد الله بنا وكثرة نعمه علينا، فإن المصيبة التي تحل أمامها قليل. ولهذا قال جل شأنه: ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات. فالابتلاء قليل أمام العافية، والخوف قليل مع الأمن والذي حبانا الله به، وفقد الأنفس بالأمراض والموت قليل أمام الصحة والعافية وكثرة البنين والأبناء. عباد الله المؤمنين، لئن أصبتم بفقد أهليكم وفراقهم وفقد أموالكم وخسرانها فقولوا كما أمر ربكم: إنا لله وإنا إليه راجعون. فإنها من أعظم العلاج والله، فإنها من أعظم العلاج إذا حلت بالعبد البلايا، ومن أنفع الرقيا إذا أحاطت بالعبد المصائب والخطايا. فإذا علم العبد أنه وما حباه الله به من صحة وأولاد وعافية وأموال أنهم جميعا ملك لله، وأن الله يفعل في ملكه وملكه ما يشاء. قال جل شأنه: قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. وقال سبحانه: لله ملك السماوات والأرض يخلق ما يشاء يهب لمن يشاء إناثا ويهب لمن يشاء الذكور أو يزوجهم ذكرانا وإناثا ويجعل من يشاء عقيما إنه عليم قدير. يأخذ الله ملكه متى يشاء وكيف ما شاء، لا يسأل عما يفعل وهم يسألون. وإذا علم العبد أنه صائر إلى الله راجع إلى مولاه لم يحزن كثيرا على ما فقد، لأنه قد أيقن أنه لا بد من مغادرة هذه الحياة الدنيا في يوم من الأيام، مخلفا وراءه أهله وماله، بل الدنيا كلها وراءه ظهريا كأنه لم يكن شيئا مذكورا. فإنا لله وإنا إليه راجعون. اللهم ارحم موتانا في المغرب وليبيا، اللهم اجبر مصابهم، اللهم اربط على قلوبهم، اللهم اخلفهم خيرا من مصائبهم، اللهم عوضهم خيرا واخلف لهم في أولادهم وأموالهم يا أرحم الراحمين. اللهم ارحم موتاهم واشف مرضاهم وعافهم يا أرحم الراحمين. اللهم واسهم بإخوانهم المؤمنين واجعل إخوانهم عونا لهم يا رب العالمين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين. اللهم انصر من نصر الإسلام والمسلمين واخذل من خذل الإسلام والمسلمين. اللهم ألف بين قلوبنا واجمع شملنا على كتابك وسنة نبيك صلى الله عليه وسلم. اللهم ارحم موتانا وسائر موتى المسلمين واشف مرضانا وسائر مرضى المسلمين وعاف مبتلانا ورد غائبنا واهد ظالمنا يا أرحم الراحمين. اللهم ألف بين قلوبنا وانزع الشحناء والبغضاء من صدورنا يا أرحم الراحمين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.